أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الماعون مكية وهي 7 آيات. सूरह माऊन मक्की सूरत है और इसकी 7 आयात हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। أرأيت الذي أرأيت الذي يكذب أرأيت الذي يكذب بالدين أرأيت الذي يكذب بالدين أرأيت الذي يكذب بالدين मैंने आपको खड़ी ज़बर के बारे में बताया है। ये इसकी मिसाल है। फ़ज़ालिकल्लज़ी, ये खड़ी ज़बर है और इसी तरह यहाँ पर ये खड़ी ज़बर है। तो उम्मीद है कि आप इसको सही अदा करेंगे इंशाअल्लाह। فذلك الذي يدعو فذلك الذي يدعو اليتيم يدعو اليتيم فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض ولا يحض على ولا يحض على طعام المسكين طعام المسكين
ولا يحض على طعام المسكين فويل فويل للمصلين فويل للمصلين فويل للمصلين الذين هم الذين هم الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون ويمنعون الماعون بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين
فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون صدق الله